جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن متاعب الشهر الثامن من الحمل، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تختلف أعراض الحمل من شهر إلى آخر، حيث أن لكل شهر من شهور الحمل التسعة خصوصية مختلفة بالنسبة للأم والجنين، حيث يزداد حجم الجنين ويصبح نموه مكتملا مع تقدم عمر الحمل. ويعتبر الشهر الثامن من الحمل من شهور الحمل الأخيرة، حيث يبدأ العد التنازلي للولادة. ونبدأ أولا بأعراض الحمل في الشهر الثامن. فالشهر الثامن من الحمل هو وقت عصيب للعديد من النساء بسبب اقتراب موعد الولادة وظهور أعراض أكثر حدة وشدة، وتعيش الأم الحامل هذه الأعراض متخبطة بين مشاعرها المختلفة في محاولة منها للتكيف مع الأعراض الجسدية الجديدة وانتظار نهاية رحلة الجنين. ولعل أهم ما يميز هذه المرحلة من أعراض: أولا الشعور بالانقباضات والتقلصات الكاذبة التي تشابه انقباضات الدورة الشهرية، وقد تكون مزعجة ومؤلمة لكنها لا تؤدي إلى فتح عنق الرحم أو الولادة. ثانيا زيادة آلام الظهر والحوض. ثالثا الشعور بأعراض نفسية مختلفة كالخوف والقلق والعصبية والنسيان وتقلبات المزاج المستمرة. رابعا زيادة في الإفرازات المهبلية بشكل ملاحظ ومتزايد. خامسا اضطرابات المعدة مثل الإمساك وحرقة المعدة وكثرة الغازات. سادسا زيادة الوزن بشكل سريع والإصابة بالصداع النصفي بشكل متكرر. سابعا تدفق بعض الحليب من الثديين. وننتقل الآن إلى متاعب الشهر الثامن من الحمل. فكلما تقدم عمر الحمل واقترب من الثلث الأخير يبدأ الجسم في التحضير للحدث الكبير وهو الولادة، ويتعرض للعديد من المشاكل والمتاعب. أبرزها: أولا تورم وانتفاخ الأطراف، خاصة الأطراف السفلية مثل القدم والكاحل. ثانيا تورم بعض الأوردة وظهور لون أزرق أو أرجواني، وهذا ما يعرف بالدوالي. ثالثا الشعور بالأرق وصعوبة النوم. رابعا ألم في الظهر ومنطقة الحوض، وذلك بسبب ارتخاء العضلات والمفاصل لاستيعاب حجم الرحم المتنامي وتعزيز المرونة في الحوض ليتمكن الطفل من المرور عبر قناة الولادة. خامسا عرق النسا بسبب ضغط الرحم على العصب الوركي الممتد من أسفل الظهر إلى أسفل القدمين، مسببا آلام في أسفل الظهر والأرداف والوركين، بالإضافة إلى تنميل في أسفل القدم. سادسا ألم في الصدر بسبب التغيرات الهرمونية وتجهيز المرأة لعملية الإرضاع. سابعا ازدياد عدد مرات التبول والحاجة للذهاب إلى الحمام بسبب مضاعفة كمية السوائل التي تمر للكلية أثناء فترة الحمل، خصوصا في الثلث الأخير. ثامنا ضيق التنفس، فمع استمرار الرحم في التوسع لاستيعاب حجم الجنين يقوم بالضغط على بقية الأعضاء الحيوية مثل الرئة، مما يؤثر على عملها بشكل سليم. تاسعا الارتجاع والشعور بالشبع بشكل أسرع، ويعود ذلك بسبب دفع الرحم للمعدة بشكل مزعج يسبب الارتجاع. وأخيرا البواسير، وهي تحدث خلال الفترة الأخيرة من الحمل، فمع توسع الرحم تقع الأعضاء الداخلية في منطقة الحوض لضغط هائل، بالإضافة لمشكلة تورم الأوردة مما قد يسبب البواسير. وننتقل الآن إلى تطورات الجنين في الشهر الثامن. أولا يبلغ طول الجنين في نهاية الشهر الثامن من 40 إلى 45 سنتيمتر. ثانيا يبلغ وزن الجنين تقريبا حوالي 1.8 إلى 2.7 كيلو جرام. ثالثا يتميز بنمو سريع خلال الشهر الثامن. رابعا يحدث نمو هائل في تطور ونمو الدماغ. خامسا معظم أعضاء الجسم الحيوية اكتمل نموها وتطورها باستثناء الرئة. سادسا حركة الجنين ورقلاته قوية جدا مما يمكن الأم من رؤيتها على جدار البطن. سابعا يصبح الجلد أقل تجعدا. وأخيرا يزداد طول الأظافر حيث تصبح خارجة عن أنامل الأصابع. ونصل الآن إلى نصائح هامة للحامل في الشهر الثامن. ونبدأ أولا بممارسة الرياضة بشكل منتظم لمدة 30 دقيقة، وهي تساعد على الحد من التوتر والتحكم في الوزن، وكذلك تحسين الدورة الدموية وإبقاء الأم الحامل نشيطة، كما أنها أيضا تسهل عملية الولادة والتعافي بعد الولادة. ثانيا من المفيد للمرأة الحامل زيادة معرفتها بالتغيرات التي قد تحصل في فترة الحمل، وأن تعرف الأعراض والمشاكل الصحية
التي قد تمر بها ومتى ينبغي عليها القلق والتوجه للطبيب. ثالثا، زيارة الطبيب. ففي الشهر الثامن سيقوم الطبيب بتحديد موعد الزيارة كل أسبوعين للإطمئنان على صحة الأم وصحة الجنين، ومن المهم الالتزام بالزيارة المنتظمة للطبيب. ويقوم الطبيب بفحص حركة الطفل ووزنه وقياس حجم فخذيه. رابعا، تجنب الرحلات الطويلة والسفر خاصة باستخدام الطائرة، فاحتمالية الولادة في الشهر الثامن مرتفعة، ومن الخطر على الأم والجنين أن تبدأ علامات الولادة أثناء السفر بالطائرة على ارتفاع عالي دون وجود طبيب مختص. وأخيرا، لتقليل الألم عند الشعور بالتقلصات والانقباضات الخاطئة أو ما يعرف بالطلق الكاذب يجب الاستلقاء والراحة، وغالبا سوف تتوقف الانقباضات، وفي حالة عدم توقفها واستمرارها من الضروري الاتصال بسيارة الإسعاف والتوجه للمستشفى، فقد تكون حالة ولادة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.